Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. Je suis vraiment très motivée aujourd'hui pour commencer la première leçon de mon cours de français pour débutants. Vous êtes prêts? On y va. أنت الآن عزيزي المشاهد بصدد مشاهدتك الدرس الأول لتعلم اللغة الفرنسية من الصفر للمبتدئين. في هذا الدرس أعتمد طريقتي الخاصة التفاعلية والتي ساعدتني ونجحت معي في تعلم وتعليم العديد من اللغات. الطريقة سهلة جدا. سنتعلم تقنية تركيب الجمل من الأبسط إلى الأكثر تعقيدا من دون الغوص في قواعد اللغة. إذا كنت تريد تعلم اللغة الفرنسية والتحدث بها بطلاقة فابدأ الآن واشترك في القناة وفعل الجرس ليصلك كل جديد، ولا تنسى أن تضغط على لايك إن أعجبك الدرس. قبل أن تبدأ لدينا 3 نصائح للاستفادة القصوى من هذا الدرس. أولا، كن مسترخي ومرتاح على قدر الإمكان. النقطة الثانية، كن إيجابي في تفاعلك مع الدرس. عندما أسألك سؤال حاول أن تجيبني بصوت مرتفع كأنك أمامي في الفصل. أما النقطة الثالثة، خذ وقتك، ممكن توقف الفيديو في أي لحظة لتفكر في الإجابة. فلنبدأ على بركة الله. كلمة ممكن باللغة الفرنسية هي possible. أعد معي بصوت مرتفع عزيزي المشاهد. possible. ممتاز. إنه يكون أو ذلك يكون باللغة الفرنسية هي سي. سي. أعد معي بصوت مرتفع. سي. ممتاز. كيف أقول إنه أو ذلك يكون باللغة الفرنسية؟ أحسنت. سي. تذكرون كلمة ممكن بالفرنسي؟ أحسنت. possible. أعد معي. possible. كيف أقول إنه ممكن؟ رأينا إنه أو ذلك سي. أيضا ممكن هي possible. إذن إنه ممكن باللغة الفرنسية هي si possible. ردد معي عزيزي المشاهد بصوت مرتفع. si possible. لي أو بالنسبة لي باللغة الفرنسية pour moi. pour لوحدها لأجل، moi أنا. ركز معي. تذكر معي لي أو بالنسبة لي باللغة الفرنسية pour moi. ممتاز. تذكرون إنه بالفرنسي سي. ممتاز. أحسنت. إنه لي باللغة الفرنسية سي pour moi. ماذا نقول لإنه لي باللغة الفرنسية؟ ممتاز. سي pour moi. تذكرون إنه لي باللغة الفرنسية؟ أحسنت. c'est pour moi. كلمة سهل باللغة الفرنسية facile. facile. تذكرون كلمة سهل باللغة الفرنسية؟ ممتاز. facile. أعد معي عزيزي المشاهد. facile. facile. إنه سهل باللغة الفرنسية si facile. si facile. أعد معي. si facile. ممتاز. ماذا نقول لإنه سهل؟ فكر معي شوي. إنه سي سهل facile.
ممتاز. بمعنى إنه سهل باللغة الفرنسية. أحسنت. سي فاسيل. سي فاسيل. ممتاز. جدا باللغة الفرنسية très. très. أعد معي عزيزي المشاهد. très. ممتاز. ماذا نقول لجدا باللغة الفرنسية؟ أحسنت. très. ممتاز. très facile. ماذا نقول لسهل جدا باللغة الفرنسية؟ très facile. أعد معي عزيزي المشاهد. très facile. très facile. أعد معي بصوت مرتفع. أحسنت. ممتاز. إنه سهل جدا. أعد معي. إنه سهل جدا باللغة الفرنسية. c'est très facile. c'est très facile. أعد معي. ماذا نقول لإنه سهل جدا؟ تذكر معي عزيزي المشاهد. إنه سهل جدا. c'est très facile. c'est très facile. أعد بصوت مرتفع. c'est très facile. ممتاز. إنه سهل جدا بالنسبة لي. هي c'est très facile pour moi. بالنسبة لي pour moi. إنه سهل جدا c'est très facile. إنه سهل جدا بالنسبة لي. تذكر معي عزيزي المشاهد. إنه سهل جدا بالنسبة لي تنطق باللغة الفرنسية. c'est très facile pour moi. أعد معي. c'est très facile pour moi. ممتاز. إنه ليس بصيغة النفي. ce n'est pas. ce n'est pas. أعد معي. ce n'est pas. ce n'est pas. ممتاز. تذكرون معي إنه ليس باللغة الفرنسية. أحسنت. ce n'est pas. ce n'est pas. ممتاز. ce n'est pas facile. ce n'est pas facile. إنه ليس سهل باللغة الفرنسية تنطق ce n'est pas facile. تذكر معي عزيزي المشاهد. إنه ليس سهل. ممتاز. أحسنت. ce n'est pas facile. ce n'est pas facile. ce n'est pas facile. أعد معي بصوت مرتفع. ce n'est pas facile. لما نضيف لها très نقول ce n'est pas très facile. إنه ليس سهل جدا تنطق ce n'est pas très facile. ممتاز. تذكر معي يا عزيزي المشاهد. إنه ليس سهل جدا. ماذا نقول لها باللغة الفرنسية؟ أحسنت. ce n'est pas très facile. ce n'est pas très facile. أعد معي بصوت مرتفع. ce n'est pas très facile. ce n'est pas très facile. ممتاز. إنه ليس ممكنا. رأينا أن ممكنا باللغة الفرنسية possible بصيغة النفي. إنه ليس ممكنا. إنه ليس ممكنا. ماذا نقول لها باللغة الفرنسية؟ تذكر معي يا عزيزي المشاهد. ممتاز. ce n'est pas possible. ce n'est pas possible.
أعيد معي بصوت مرتفع. Ce n'est pas possible. ممتاز. إنه ليس لي هي ce n'est pas pour moi. pour moi قلنا لأجل أو بالنسبة لي. إنه ليس لي نقول لها باللغة الفرنسية ce n'est pas pour moi. ce n'est pas pour moi. أحسنت. سنكتفي بهذا القدر عزيزي المشاهد. كان هذا هو درسنا اليوم. شكرا لكم على المتابعة وإلى اللقاء. نلتقي في درس جديد بإذن الله.